ودانا على البحر الساعة 8 الصبح ورجعنا الساعة 10. أقولكم ليش؟ هون لمار تحمست، قررت انها تنط بالبحر بمساعدة بنت خالها. صح طلعت نطة فاشلة بس حلوة. صح غرقتي البنت بس ما بيأثر. ما بيأثر، أوقات الفشل بيكون أول خطوات التعلم. أما سافانا بأول تجربة نزلة على البحر هالسنة كانت نازلة بكل ثقة، عم تقلي ماما صوريني. ثقة؟ أي ثقة؟ أنا شايفتها نزلة slow motion، خطوة لقدام خطوتين لورا، دبكة يعني. لما تعلقوا علي أصلا كان في موج قوي. هلا هيدا هو الموج اللي بقيتي 3 أيام تحكي عنه؟ أنا فكرت تسونامي. نسيتوا كيف غرقت على الشط؟ ماما فرجي لما صورتيهم. بدنا نروح. تعال نغير الحديث. ماما ليش البحر لونه أزرق؟ لأنه المي بتمتص كل الألوان من الشمس ما عدا الأزرق، هو الوحيد اللي بينعكس بفوت على عيوننا. نرجع لحديثنا، هيدا المعنى الحقيقي لغرق بشبر مي. عن جد كان في موج قوي، بلعت نص البحر. ما بيأثر، ملوحة المي بتخليه نظيفة من البكتيريا.